السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. هنا عندنا اللوبيا نديروها في ماء بارد، يعني بارد في بارد بدون نقعها في الماء، يعني بلا ما نشمخها. هنايا نزيد للنار، ندير فيها شويه ملح، نغلق la cocotte. كي تتغالى bien ايا نقص لها كامل. هنايا ندير la sauce تاعي، درت هنايا غير في مقله برك طوماطيش تاع les boîtes une cuillère مع طوماطيش تاع الحب مرابيه مع فصوص تاع توم و les épices واش حبيتي ديري، مع شويه حشيش ولا معدنوس، شويه زيت، ونخليهم يتحمسوا très très bien. من بعد نزيد لهم كي طيب لي ديك اللوبيا، نزيد الماء تاع اللوبيا هنايا غير شويه، نزيد نخليها كي تعقد لي، نفتح على la cocotte تاعي، la cocotte عفوا، نلقى اللوبيا تاعي طابت très très bien. نفرغها في اللوبيا ونخليها تزيد تعقد. شوفوا تجيكم ما شاء الله عاقده كيما تاع ال restaurant وطايبه زبده. اذا ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه. عفوا البنات، نسيت ما قلت لكمش باللي كي تغلقي على la cocotte تاعك تخليها à petit feu واحد الساعه وربع حتى لساعه ونص، من بعد تفتحي عليها تلقيها طابت لك هكذا زبده ما شاء الله. باش ترمي هذيك la sauce تاعك وتخلطيها très très bien، تخليها تعقد واحد 5 دقائق فقط وتطفي عليها. تهلاو في رواحتكم، مع السلامه.